الفنانة اللي عندهم الكلمة وعندهم الصوت وعندهم هذا راه جالسين، وربعه الناس ولا خمسة الناس كيدوروا في المهرجانات. صافي، ديالاش التغيير اللي كاين؟ ما كاين بو تغيير، ما كاين لا تغيير لا والو. كلشي كيطلع يغوت، كلشي كينزل، وكلشي ما كاين حتى شي حاجة كتحمر الوجه. انا اللي كيضرني في قلبي هو ان كيجيو فنانة من برا، من الشرق، ما كيقولوش حتى نوطه صحيحه. جابوا فنانة بعدا كتغا كتنهت، ما كتغنيش، ودات زبالة ديال الفلوس ومشات. علاش؟ راه كاينين فنانة كبار في المغرب. انا من الفنانات اللي ما يمكن لياش نعيط في التليفون وما يمكن لياش نطيح القيمة ديالي انني نطلب باش نغني، ان خصني نكون في بلادي، تانا نكون في المهرجانات وتانا نكون في بزاف ديال الحفلات اللي خصنا من الضروري نكونوا فيهم، ويراعيو الفنان. الناس عاد كنشوفوا عدم التواجد ديالك في المهرجانات الكبرى، واش كتشوفي انه اقصاء الصوت ديالك قوي؟ وشوفي دابا انت جيتي للصميم ديال الموضوع. المهرجانات، انا من الفنانات اللي ما يمكن لياش نعيط في التليفون وما يمكن لياش نطيح القيمة ديالي انني نطلب باش نغني. انا في غنى عليهم الحمد لله، ولو كاين شوية ديال الجري وشوية ديال هذا. كاينين فنانة اللي ما تذكروش الاسماء ديالهم بالكل كاع، منهم انا، منهم بزاف ديال الاسماء كبار، ولكن الله يهديهم، الله يهديهم، لان احنا كنا فنانة مغاربة، كنا كنغنيو لبلادنا، كنفرحوا في بلادنا، كنفرحوا يعني اي حاجة كتفرح بلادنا كنفرحوا لها. فلهذا كنقول من هذا المنبر، كنقول ماشي ما يمكنش اي واحد من شي منطقة زايد فيها تعيطوا ليه يغني في هذه المنطقة ويغني في المنطقة الاخرى. كاينين الناس، اذا انت انا نقول ما البلاد، ما المدينة اللي دزت فيها ما عيطوش ليا، فكنت الله يهديهم. هادشي اللي غنقول لهم، الله يهديهم. الله يهديهم ويراعيو الفنان، يراعيو، يعطيو واحد الاهمية، لان انا اللي كيضرني في قلبي هو ان كيجيو فنانة من برا، من الشرق، ما كيقولوش حتى نوطه صحيحه. جابوا فنانة بعدا كتغا كتنهت، ما كتغنيش، ودات زبالة ديال الفلوس ومشات. علاش؟ راه كاينين فنانة كبار في المغرب. اش غنقول لهم؟ الله يهديهم. كنشوفوا الجمهور ديالك كيتابعك اكثر من الجالية، انت كتشوفوا في مواقع التواصل الاجتماعي، كذلك كتشوفوا الحفلات ديالك في اوروبا اكثر من المغرب. وشوفي، ملي كتكوني محبوبه عند الناس بالاخص الجالية المغربية، فكنمشي وكيفرحوا بيا وكنأدي الواجب ديالي في مستوى عالي وكنجيو. ولكن هذا بغض النظر ما كيمنعش ان خصني نكون في بلادي، تانا نكون في المهرجانات وتانا نكون في بزاف ديال الحفلات اللي خصنا من الضروري نكونوا فيهم. من الضروري ما يكونوش اربعة الناس، خمسة الناس كيدوروا على les scènes كلهم. لا، كاينين فنانة كبار وكاينين فنانات كبار وكاينين شباب كاين، فما تقولوش لا راه ما كاينينش. كاينين فنانة، لا من الشباب ولا من البنات ولا من، ولكن اش غتقولي؟ شنو رايك في الساحة الفنية في هذه الاونة الاخيرة؟ واش كتبان لك ان كاين فيها شي تغيير او لا؟ ديالاش التغيير اللي كاين؟ ما كاين بو تغيير، ما كاين لا تغيير لا والو. كلشي كيطلع يغوت، كلشي كينزل، وكلشي ما كاين حتى شي حاجة كتحمر الوجه، والو. الفنانة اللي عندهم الكلمة وعندهم الصوت وعندهم هذا راه جالسين، وربعه الناس ولا خمسة الناس كيدوروا في المهرجانات. صافي. الجمهور كيقول نفس الشيء، انك كنشوفوا نفس الوجوه دائما هي اللي كتكون حاضره. كاينين فنانات كبار اللي خصهم حتى هما يكونوا. يعني كاين احتكار استاذ، كاين احتكار يعني. وكاين احتكار بزاف. بالنسبة للجمهور انا كنقول الله يحسن عوانة، حيت حنا ما بغيناش نفيقوا الجمهور يسمع، حنا بغينا الجمهور يبقى غير يشطح، هاد الغوات والشطيح وصافي، هادشي اللي. ولكن هذا راه غلط كبير. كاينين الناس اصوات زوينة، اصوات جميلة جدا. خصها تسمع، خصهم يعطوا فرصة للشباب يبان. À part انا ما عنديش مشكل، mais الشباب خصو يبان، الله يهديهم على.